السلام عليكم اخواني اخواتي متتبعي قناة محبي الخياطة، نتمنى تكونوا كلكم على خير ان شاء الله وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله طلبا البنات اللي بغاو الباندات، انا درت لكم هاد الباندات هادو من بقايا الثوب اللي حنايا كنخدموا به، يعني ماشي كنحتاجوا ناخذوا الثوب، اي ثوب عندنا. انا عندي هنايا المبره، نتوما اي ثوب عندكم راه ممكن تقادوه به. وبالنسبة للتزيين نتوما لكم الاختيار. انا هذه درت فيها هاد العقيقات بحال هكا، وهذه درت فيها هاد les strass هادو. المهم نتوما واللي بغيتو، انا هكا غير بغيت نبدل وصافي. ها نتوما وممكن ديروهم في الالوان، يعني كاع الطروفه تاع الثوب اللي كيشيطو كيجيو زوينين. دابا ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة تاع الخياطة ديالهم. نتوما كما كتشوفوا راه ساهله طريقه الخياطة ديالتهم، راه ساهله ماشي ما صعيباش، غير تبعوا معايا خطوة بخطوة. واللي ما فهمتش راه غادي تعاود الفيديو، تبقى تعاود وتحبس حتى تقاد الباندا ديالها. دابا غادي نحتاج واحد الثوب هنايا، هاد الطول ديالو هو الدورة ديال الراس، كنعبروا الدورة ديال الراس هو الطول ديال الثوب. العرض ديالو هنايا هانتوما ملي كنطوي كتبقى ليا 11 سنتيم بحال هكا، شفتوا؟ باش غادي نخيط سنتيم وغادي تبقى فيه 10 سنتيم. دابا غادي نطويه على هاد الوجه، الوجه على الوجه، وغادي نلاقيه. غادي نخلي واحد شوية بحال هكا عاد باش غادي نبدا الملاقيه ديالي. بسم الله، سيروا غير بشوية، المبره راه شوية كتهرب، ضروري تمشيو بشوية وتقادوا الثوب. هاد الباندات ساهلين في الخياطة، وحتى اللي ما عندهاش الماكينة ممكن تخيطها بيديها، يعني كتبغي غير شوية د الخاطر. غادي نخيط وغادي نخليه عاوتاني شوية من هنايا من الراس الاخر. غادي نقلب الثوب كما قلت لكم، هي راه كتهرب. بحال هكذا غادي ناخذ هاد الطريفات هادو اللي خليت باش غادي نسد بهم الباندا ديالي. ناخذ هاد الراس مع هاد الراس وغادي نخيطهم. هانتوما كما كتشوفوا هذا خيط هكا، ودابا غادي نطوي باش نخيط هاد البليصات هادو اللي خليت مفتوحين باش ما تبقاش الخياطة كتبان ليا لبرا. دائما لا rythme ملي تكونوا كتخيطوا لحقيتاش الا ما زيرتوش راه غادي يتسل الخيط، غادي يتقطع. انا كندور وانا كنخيط، ما تجبدوا حتى طرف، المبره راه هي بوحدها كتجبد. سيروا غير بشوية نتوما. نتوما كتخيطوا، نتوما كتقادوا الثوب حتى كتساليو الخياطة كاملة. عاوتاني ديروا la rythme هنا في الاخر باش تشد الخيط مزيان. صافي، وكنخرج هكا هاد الثوب. هانتوما كما كتشوفوا قلبتها وبقات غير هاد الفتيحه هادي. بغيتو تسدوها بيديكم، بغيتو تسدوها بالماكينه، انا غادي نسدها بالماكينه. اللي ما عندهاش الماكينة كما قلت لكم راه غادي تقادها غير بيديها. صافي، كتدخلوا هاد الخياطة، كتبقى هاد الفتيحه صغيرة. صافي، انا من بعد ما خيطت هاد الفتحة اللي بقات، هانتوما كتجي الباندا على هاد الشكل. غادي نحتاج ليها الطريف تاع الثوب، ها هو فيه 11 سنتيم على 11 سنتيم مربع. دابا الباندا خاصكم تفصلوها للجهة اللي كتيرة. دابا غادي نلاقي هذا حتى هو الطريف كما قلت لكم فيه 11 سنتيم على 11 مربع. سيروا غير بشوية لا rythme حتى هو. دابا غادي نقلبها حتى هي. هانتوما غادي نجيب الباندا ديالي هكذا. غناخذ الباندا ديالي. هانتوما هاد الخياطة هادي غادي ندير هاد الخياطة في النص، ما غاديش نديرها في الحاشية. غادي ناخذ ابره وخيط وغادي ندير بحال هكذا واحد غير باش يتجمع ليا الثوب. هانتوما كما كتشوفوا باش غادي تجمع ليا هاد الباندا ديالي على هاد الشكل هذا، غير باش دير هذيك الكشكاشه. نتوما غادي ناخذ هاد الطريف هذا غادي ندوزو من هنا وغادي نخيطو من الداخل على هاد الشكل. ولا غيطمون دائما باش تصير لينا الخياطة مزيان. غادي نقطعوا هاد الزائد اللي بقى لينا هنا. صافي، وغادي نقلب الباندا ديالي على هاد الشكل. هانتوما البنات هادو هما الباندات ديالي، هادو اللي درت معكم من قبل. راه باقيين ما لصقتش هاد العقيقات مزيان، انا شي وحدين غير حاطاهم غير باش نوريكم الشكل النهائي. وهادو درت فيهم هذاك العقيق اللي كيلصق بالمصلوح، شوفوا كيفاش تيبان. راه باقي ما لصقتوش. هانتوما هذا راه كيجي على هذا الشكل هذا، شفتوه كيفاش تيكون كيلصق بالمصلوح. المهم انا وريتكم غير الفكرة كيفاش ممكن تزوقوا، وانتم راه لكم الاختيار. البنات راه كلهم ما شاء الله كيعرفوا، غادي يعرفوا كيفاش يزوقوا. كل وحده غادي دير الفكرة اللي عجبتها وغادي دير من طبيعة الحال اللون اللي عجبها. نتوما نتمنى يعجبوكم. واي وحده كما كنقول لكم دائما، اي وحده بغاتني نقد لها شي حاجة، هاد الباندات راه الطلب ديال واحد الاخت قالتو ليا في ال commentaire. انا اختي نتمنى هاد الموديل يعجبك، مرة اخرى ان شاء الله نشوف لك موديل واحد اخر. اي وحده بغات شي اقتراح تقولوا لي، وان شاء الله انا غادي ندوزو لكم. نتمنى الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم وتقادوا لبنياتكم هاد الباندات. راه كما قلت لكم واخا ما تكونش عندكم الماكينة راه ممكن تخيطوهم غير بيديكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ما تنساونيش من الاشتراكات و les likes كما كنقول لكم دائما، ما تنساونيش من دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله.